مساء الخير. طبعا تحية لآية جيفت أم عبد الله، شكرا على الهدية الحلوة، شكرا على نكسة رمضان، هاي السوالف الحلوة، فانوس ومباخر، وانتي ذهب حبيبي وتجيبين ذهب، فديتك يا عمري، تسلميلي، والقرآن يحفظك يا رب، كلش ذوق ابويا انت. شكرا لمعدلة على الحلويات، على هذا التبسي، على البرت بلاو، wow wow. هذا التمن طابخته اكيد، هذا التشريب اني طابخته يعني، بس ضفتينا افطار شهي حبايبي، مأكولات رانيا. رانيا انت وينك رانيا؟ ايش قد دورنا عليك انت ماكو. حبيبتي عودة ميمونة ومغيرة صفحتها على طاولتنا احلى الاكلات حبيبي. يا سلام، صدق تلوق لها الحلق، مكانكم خالي، خل اراويكم هاي اللوك. اوبا دي، اكرمكم الله، شكرا جزيلا. وبعد عندي مفاجأة لكم، box يخبل، يفيد للسفر، يفيد للطلعات، تاخذوا يم قرايبكم، تتونسون، تفيكون بيه، سراويكم اياه. العظيم اللي هو اعتقد اسمه اينشتاين. باع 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 الجمال. اوب اوب اوبا، ويا هذا ال box ويا عصير تايم، لا ما يطول لولو، احمتو اقبر وجهي. هذا البنفسجي، اكو احلى من هيك box يجنن. اما الطعم ما يحتاج اقول لكم، عصير تايم اغنياء عن التعريف. شكرا جزيلا لكم واكرمكم الله. راح انتحر اليوم بيهم. ويلي هاي الزينة شكلها يخبل. شوف هذول الشغلات الطيبة يبو، تعال شوفي هاي، تعال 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 تعال، اليوم انتحاره. ويلي يابا، مع السلامة عليكم. هاي اللوتس ردت تضعف قلت لي مو؟ اي ان شاء الله. شوف اللخ يبو، ابكي. شوف شنو بعد، والله راح اضعف. الله، هو شو وقت يخلص رمضان؟ ما ادري، غير يخلص شهر الخير. عليك بالعافية حبي، ما عنده كرش، ما عنده شخصية. اي والله. شكرا لكم شوكليت اورتا. هذا المنيو مالتهم، طبعا هواية عندهم سوالف واسعارهم حلوة. جميل. مكانهم هسه اخليكم عنوانهم. كل شيء سكتي. لماذا اشرح المحاضرة؟ ليش بدي؟ تفضل طبعا. تفضل. انتباه، في انا بالمرحلة الثانية. العفو يا دكتور. انتظرك وطلعت الحلقة منازل. زين هاي الرابعة شفناها البارحة ودازت لي post نشوف 2020 يا منازل الحلقة. اقول انا معقولة ما راح تشوفها على مود تنتظرني، طلعت هاي منازل. هاي 4 حلقات ماكو غير هاي. انا عرفت، مو قلت لك دزيت لك رسالة، قلت ما اتوقعها منك حبي. السلام عليكم، شلونكم اخباركم؟ ان شاء الله زينين، ان شاء الله بخير. فد نصيحة صغيرة، تعلم شغله دائما تصيح لمرتك حبيبي، حياتي، عمري، ابد لا تناديها باسمها. ليش؟ على مود انه مثلا من تروح يوم غير وحده ومن تجي ما تغلط باسمها، فتعلم. شنو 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 شنو؟ خشي من هي الغير وحده؟ خشي دشك، من هي الغير؟ الشاقة ما تحبين الشقة. من راس اعضك. اي اي اي. من هي الغير وحده؟ انصحكم نصيحة الشقة الشقة ثقيل. كل انواع المحلات، المكانات، مال كيك، مال هدايا، مال عطور. اي عطور. ماكو عطور، اكو حلويات. زين، مثلا كل اي مكان تريده، خلينا نختار واحد. مثلا حبيبي شو تريدين انت هسه؟ عطر. عطر. خل ادخل لك لعد على ضفاف بغداد مثلا. هذا ضفاف بغداد، شوي انترنت ضعيف عندي، عادي. تطلع عندكم الاسعار وتطلع عندكم كل شيء. شنو النوعية اللي تريديه؟ اختار لك على ذوقي؟ يلا. حختار لك هذا الفرزاتشي، تقول له اضافه. كمل لكم هسه مثلا هذا، حختار هذا الفرزاتشي، نضاف وين؟ الى العربه، عربه التسوق، تدوس. هسه هاي معلومات الطلب، المجموع هذا ينكتب عندك، توصيل عندك طبعا يوصل يوم يومين. هاي من هنا تختار ايش كم قطعة تريد، مثلا نختار 10 قطع، هذا كذب لي راح يصير صدق. اختار قطعة واحدة وتقول له معلومات الطلب. انت تشترك بالبرنامج و تقدر تروح لغير قسم. كل الاقسام، هاي من الاقسام تحول، هاي معلوماتك، كل المكان يعني اللي يوصل لك اياه وين الطلب، كل بغداد ومحافظات، وهاي الاقسام البقية. وهواي هسه طبعا option ات راح تنضاف بيه بعد، تقريبا اكثر المحلات اكثر هاي تنضاف بيه. فحلو، جربوه نزلوه وبالعافية عليكم، استمتعوا. فشي سهل وحلو، انت قاعد بالبيت.